السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نعمل واحد الفيديو ديال كيفية التعامل مع حاسبة الصابون، الحاسبة الفرنسية اللي كنستعملها في صناعة الصابون. بالفيديوهات اللي كنعمل كاينة الحاسبة الفرنسية وكاينة الحاسبة باللغة العربية. أنا كنستعمل الحاسبة الفرنسية، كتجيني سهلة وبسيطة وفي المتناول وماشي معقدة. أول حاجة كندخل لجوجل كنعمل كالك. انا عندي مسجله في الحاسوب ديالي عطات لي كالك دوت موندريلينيا، كنضغط عليها كنجيو من الخانه الاولى هي كالك دوت موندريلينيا، عاود كنضغط كتجيني هاد الخانه هادي ما عنديش غرض فيها. هنا الحاسبه كتعطيك واحد الوصفتين بواحد جوج الانواع ديال الصابون، كتقدر تدخل له وكتقدر اذا ما عندكش غرض بهم كتحيدهم. انا كنحيدهم لان باش ندخل للحاسبه مباشره. الحاسبه الزرقاء هي بانت قدامي، الحاسبه اللي هي ماشي معقده واللي هي بسيطه. اول حاجه هاد الخانه هادي اللي فيها انغريديون، هنايا سيليكسيوني اونلاين. سيليكسيوني اونلاين كتعطينا هنايا عندنا الانواع الزيوت والدهون والشحوم الحيوانيه وبعض الانواع اخرى. اذا كنتكي عليها كتعطيني جدول الزيوت كامل والشحوم والدهن. انا هنايا اذا بغيت مثلا زيت واحد كنخلي خانه وحده وكندخل كنختار زيت. اذا بغيت مثلا جوج زيوت ولا ثلاثه، انا في الوصفه ديالي غنختار ثلاثه د الزيوت. غنتكي نوفو غتعطيني سيليكسيوني اونلاين، غنتكي غتعطيني الخانه الثالثه. يعني انا بغيت نختار ثلاثه ديال انواع الزيوت. نتوما عندكم الاختيار تختاروا شحال ما بغيتو الزيوت، ان شاء الله يكون 10 د الزيوت. كنجي لهاد الخانه اللي قدامنا بوان غرام. بوان غرام انا كنختار الوزن بالغرام. في الوصفات ديالي ديال الصابون الصلب كنختار الوزن بالغرام. اذا عندي هنايا ثلاثه د الخانات ديال الاوزان وثلاثه د الخانات ديال الزيوت. اذا قبل ما ننتقلوا لحاجات اخرين غنمشيو دقه دقه، غنركزوا على الانواع ديال الزيوت وغنركزوا على الاوزان. اذا غنعمل سيليكسيون قلنا عطاتني الزيوت. انا هنايا غادي نختار الحاسبه الفرنسيه منزله انواع الزيوت بليزالفابي ا بي سي دي او اف جي اش. انا عندي اموند دوس يعني اللوز الحلو، كنمشي من اموند دوس ويل اموند دوس. كنجي للخانه الثانيه، يعني بغيت نختار واحد الزيت ثاني كنختار ويل دو نوا دو كوكو يعني زيت جوز الهند. كنمشي للزيت الثالث اللي بغيت نختار، كنختار زيت الزيتون اللي هو الزيت المعتمد في الوصفات ديال الصابون ديالي، ويل دوليف فيرج كنتكي عليها. اذا عندي ثلاثه الزيوت هنايا، عندي اموند دوس ويل داموند دوس ويل دو نوا دو كوكو ويل دوليف. هاد الخانات اللي قدامها انا قلت لكم عندكم اختيار تقدروا تختاروا اختار من زيت، ولكن انا فضلت نختار ثلاثه الزيوت. عندي هنايا الوزن بالغرام، انا زيت اللوز الحلو غنعطي له 100 غرام. اذا جاتكم بحال هاد اللائحه هادي كنزولوها. عندي زيت اللوز الحلو 100 غرام، عندي زيت جوز الهند 200 غرام، عندي زيت الزيتون 900 غرام. اذا هنايا عندي انواع الزيوت وهنايا الاوزان.
وهنايا شنو عطاني هاد 1200 غرام؟ هي مجموع زيت اللوز وزيت جوز الهند وزيت الزيتون. هادو هما اللي عندي بهم الغرض انا، يعني الزيوت والاوزان ديالها. غنمشي لهاد الخانه اللي من تحت منا وهي سور غريساج وكونسونطراسيون. سور غريساج هو تركيز الدهن، نسبة الدهن، نسبة الدهن، يعني نسبة الدهن في هاد الوصفة ديالي. والكونسونطراسيون هي تركيز الماء، تركيز الماء. هنا كتشوفوا سور غريساج الدهن عندي 7%، وكونسونطراسيون ديال الماء عندي 29%. هاد النسبة بجوج بهم هما النسب للناس المبتدئين اولا الناس اللي كيعدلوا الصابون. هي نسبة جد معقولة واللي كتماشى مع جميع انواع الصابون. بالامكان ديالنا نغيروا في هاد النسب هادي. مثلا بالنسبة للسور غريساج نغيروا، ولكن ميمكنش نعملو قل من 5 واختار من 15. وبالنسبة للكونسونطراسيون كنقدروا نوصلوا حتى ل 38. هادو بالنسبة للدهون وتركيز الماء. يعني هاد النسبة اللي عندنا اللي هي 7% و 29% هي نسبة معقولة ونسبة يعني اللي كتماشى مع جميع أنواع الصابون. في حالة نقدر نعمل من 29% حتى 38، ونعملو من 5% حتى 15%. عندي من تحت عندي تيب دالكالي. تيب دالكالي هو نوع المادة القلوية اللي كنستعملو في الصابون ديالنا. عندنا ان او اش سود، يعني هي هيدروكسيد الصوديوم او الصودا الكاوية. وعندنا ك او اش بوتاس وهي هيدروكسيد البوتاس. حنا في الصابون الصلب كنستعملو ان او اش. هذا في صناعة الصابون الصلب سواء بالطريقة الباردة أو السخينة كنستعملو هاد المادة القلوية اللي هي هيدروكسيد الصوديوم ان او اش. بالنسبة للصابون السائل أو الصابون الحمام المغربي أو الصابون البلدي المغربي كنستعملو ك او اش وهو هيدروكسيد البوتاس. إذا أنا حددت هنا إذا تكينا غيكون عندنا الصابون السائل او الصابون المغربي، يعني استعملنا هيدروكسيد البوتاس، ولكن انا كنستعمل الصابون الصلب. اذا غنتكي في هذه الخانه هذه وغتعطيني ان او اش اللي هي هيدروكسيد الصوديوم. كنجيو للخانات اللي من تحت منا وهي مكتوبه فوقي كاينه صود. شحال عطاتني هاد النسب الزيت والاوزان ديالها؟ عطاوني نسبة الصودا ونسبة الماء. وهذا هو الجميل في الحاسبة. الحاسبة ملي كتحدد الزيوت وكتحدد الأوزان كتعطيك النسب ديال الصودا والماء. عندي الصودا هنايا 162 غرام وعندي الماء 392 غرام. هادو ميمكنش نغير فيهم، هادو الحاسبة كتعطيهم لك. إذا كنجيو بوان توتال. بوان توتال شنو هو مجموع الزيوت ومجموع الصودا ومجموع الماء. كتعطينا الوزن الإجمالي اللي هنا بهاد الوصفة. كنجيو من الخانات المهمين واللي كخصنا نعتمدو عليهم بزاف في صناعة الصابون ديالنا، وهما هاد الخانات السبع. هاد الخانات هادو 7 خانات. هاد الخانات شنو هما؟ عندنا دوسور، بول، ديوريتي، بوفوار لافون، توني، سيشاج، سولوبيليتي. هاد الخانات هادو اللي هما فهاد السطر هذا اللي من تحت الصودا والماء، وزن الصودا والماء
هادو كيبينوا لنا الجوده ديال الصابون اللي غادي نعملوه، واش هو جيد لا باس به او سيء. هاد الخانات هما اللي كيبينوا لنا النتيجه الصابون ديالنا. بالنسبه للخانه الاولى، الخانه الاولى عندنا لا دوسور، يعني الصابون ديالنا واش هو ناعم. عندنا لا بول هي الفقاعات اللي كيعملنا هاد الصابون، واش فقاعات مزيانين ولا ماشي مزيانين. عندنا ديروتي هي الصلابه، ديروتي هي الصلابه. بوفوار لافون، وهي المقدره ديال الصابون على الغسل، واش كيغسل معنا مزيان ولا ما كيغسلش، يعني واش كينظفنا بقوه التنظيف. عندنا توني، الصابون ديالنا واش متماسك اولا مثلا كيتفرتت معنا بسهوله. عندنا سيشاج، وهذا الصابون ديالنا واش جاف اولا ماشي جاف. سوليبيليتي، واش هذا الصابون كيدوب معنا دغيا اثناء الغسل، كيدوب. اذا هاد الخانات هادو كاملين حنا شرحناهم، كاينه دوسور، بول، ديوريتي، بوفوار لافون، توني، سيشاج، سوليبيليتي، يعني النعومه، الفقاعات، الصلابه، القدره على الغسل، والتماسك ديال الصابون، واش هو شبر بعطيتو متماسك. وعندنا واش دغيا كينشف. وعندنا واش هاد الصابون ديالنا ملي كنغسلو به كيدوب في يدنا دغيا. كاين بعض الصابون اللي هو كيكون متماسك وصلب وكيصغر معنا كنغسلو هو شابر فراسو، وكاين بعض الصابون كيدوب لا في يدنا يعني غير متماسك. حنا هاد النتائج باش غادي نعرفو بانهما مزيانين ولا ماشي مزيانين، انتبهوا معايا. اذا كانوا الخانات كاملين خضر فهو احسن شيء، يعني النتيجه كتكون صابون جيد جدا. اذا كانوا مثلا عندنا جوج الخانات في اللون الاسود، ما كاينش ان الصابون ماشي مزيان، لا باس به. اذا كان عندنا حنا نقولوا الصابون عندنا 5 د الخانات كحال و3 مثلا خضار اولا 4 خضار و3 كحل، الصابون كيكون لا باس به، ماشي خايب. الصابون كيكون لا باس به. في حاله ظهور اي خانه باللون الاحمر في ذاك الوقت كتعرفوا بان الصابون سيء ومضر للبشره. اذا الوصفه كتكون خاطئه وكنغيروها. شنو كنغيروا فيها؟ كنمشيو مباشره للزيوت، نسب الزيوت، الاوزان الزيوت، ماشي كنبدلو الزيت كزيت، لا، النسبه. كنبقاو نبدلو في النسب الزيوت. مثلا عندي اموند 200 نعمل انا غير 50، مثلا كوكويل كنبقى نبدل حتى كنوصل للنتيجه المرضيه اللي هي اما الخانات كاملين خضر اولا مثلا واحد مثلا 2 كحال شي 3 كحال. اما في حاله ظهور مجرد خانه وحده باللون الاحمر فهو صابون خاطئ وصابون سيء للبشره. هذا مكان كنهودو من تحت. هنا كيعطيك دوطغ دوني، كيعطيك مثلا اضافات اخرى، كيعطيك مثلا الدهون، نسبه الدهون الكامله بوان توتال غريس، اولا مثلا قدره التنظيف، اولا مثلا الماء، نسبه الماء في هاد لا فورمول كامل، اولا نسبه مثلا الماده القلويه. انا هادو ما كنعتمدش عليهم مره الصراحه. انا كنركز في صناعه الصابون ديالي على مساله اللي بسيطه في المتناول، وهي الزيوت، الاوزان الزيوت، الدهون، وتركيز الماء، ووزن الصودا ووزن الماء. وهذه النتيجه هي اللي عندي مهمه بزاف، هي نتيجه جوده الصابون اللي كنعمل. هاد الوصفه هذه سبق لي عملت لكم هاد المقاييس هذه اللي عندي هنايا، سبق لي عملت لكم صابون الفحم النشيط، واللي هو بكل صراحه غزل
صابون غزال من واحد الدرجه اللي ما كتصورش، بكلشي ديالو، بالصلابه ديالو، بالنعومه ديالو، بالرغوه ديالو. المهم الصابون اللي هو غزال. كنتمنى نكون فيدتكم وتكونوا استفدتوا من هذا الشرح. هذا الشرح اللي هو بسيط واللي هو كنتعامل به. انا يمكنش نتعمق في مسائل اخرى مثلا وفي شي جداول اخرى، لا، انا كنركز على الزيوت والاوزان واللي كتعطيني الصودا والماء والخانات جوده الصابون. هذا هو اللي كيهمني وهذا هو اللي كنتعامل به. كاين الناس المحترفين اللي هما كيعرفوا مثلا كيفاش يتلاعبوا بهاد الخانات هادو كاملين، مثلا السيغ غريساج كيوصلوا مع التاين كونسونطراسيون ديال الماء ولكن هادوك الناس كيكونوا حرفيين 100%. بالنسبه لينا حنايا كمبتدئين كنعملوا مثلا هاد الطريقه هذه اللي هي كتخدم الصابون ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا، وشكرا، والى فيديو قادم ان شاء الله.